السلام عليكم. بالنسبه للناس اللي عندهم الكحه وضاربهم البرد، من الاحسن لهم ياخذوا هذا الفانيك لو فانيك، فيه 5 ديال الحبات، الثمن ديالو 1600 ريال. كل نهار كتاخدي حبه، غير كتغداي كتشربي وحده حتى كتكملي 5 حبات، يعني 5 ايام. في الحبه الاولى ممكن انك تحسي بالكحه شويه مجهده، ولكن من بعد كتلقاي عليه الراحه التامه. هذا عن تجربتي الخاصه، انا استعملت بزاف ديال الادويه ولكن الاخر ليا هو هذا، راه مخير. عير جربوه ما غتندموش عليه. الله يشافي الجميع. الناس اللي عندهم الزكام حاليا، خصوصا في هذه الفتره ديال فصل الشتاء، يستعملوا هاد الساشيات روميكس. اللي عنده النزله ولا الزكام ولا الحمى ولا سيال الانف، هاد الساشيات راه مخيرين. واخا كتشرب وحده في النهار في واحد الكاس ديال الماء، كديريه وكتشربيه، كيجيب شويه ديال النعاس شويه ديال العياء، ولكن من بعد كتحس براسك بخير، الزكام مشى. حاليا كسمعت بانه مقطوع في الصيدليات، ولكن ممكن تمشي عند شي صيدلي الا كنتي تعرفي، الا عنده ستوك ولا خازن شي وحيده يقدر يعطيها لك. الله يشفي الجميع.